سلامتنا ببزلهم يفتحون كبرات تختاتلتي قلم قوانقوا نسعة حزنا يوم وانا ونقدسن زيناتات انه بفلما قنا رست زينا لوم يعبا مريت ارثرا صمدو ككايديوم مقبي هايل مريح زود انزعوتن وق يلن كبل جنرال ودن طرو تزاريبوم منستر قداتو صاير ارثرا توسخي مبرهيهبوم حدوش مرح إيران فلا ماي مجلس إيهبوم لومينا يوم كالوتن حزنا لكم ملنا لايكن سبسكرايبن بمقبارة جمرو سناي مكتتال لومي 10 مقابل كلتاشن 18 عامة برت قدام أبا كسلا صمدو كايدو تبهيلوم أبا بركت زبولو بوتاتات مالتون دوبات تقران إرتران نايت صمدو بروغرامات كايدو تصني حميوم زالمبسا قلا بعد ما شرارون كالوت كابتم صمدو بتقارن إرتراويان حبراو مدرخات زتخير لهم بوتاتات يوم نايزم غصلتا دما لومي أبا كسلا صمدو نمتنخار فولي مدلاو كم استقبرتها قديسو ازي بوغن حوحاتو كيلو زقرب زنبرا لفعاتي تسفا أبا زي ترخبلو زكايد زلو خوينو من تكيو كقرب يخون زبل دما تسويتي قبرلو لهم جنرالات تقراي بعلم نبعلم مصررافن من نقافن جميرام مقبي هايلة مريحو زودون زعوتن وق يلن كبل جنرال ودن طرو تزاريبوم دحري ناي صلم توقع مبلشاو ارنا كاينا تبايلو تهجم جميزبل ودن طرو شعو اب اقر وديقو كاب حزيان محيشة تأمر كسرح يلو لمينيو محرة تقرلو كبل يزاربن مقبي بملحاسو ناي قران ناي زربان انبر اتا نزمر حنوقع دارقا خلان تبلاشينين منال باش مبلشاو طرح يكونن بناتو سنفناز تودو عشلات تقارلتي قوصر السفر يبلو منيلو مراحي أبي حارة مريزلو سراويت جنرال ودن تروم مجلس منستر قداتو صاي إرترا ولا قوا إرترا نزوباوت امدون سلاوة متحقازن قربتن تخونت نعلم لخاو حق بمتحاسب لعلبلو علاو نتان قزاتا وحد نتان زفت امقهاس آتري راتنا صقويبل اتي كابس مرازو تطحوف زي مهارت بديبلوماسيا وقانقوا نلو علاو نتان قزاتا وحد نتان زشرشر زقون عينت من قصاصن تتغيرو ጦርነቱን ከጅምር ይኽእልየ ከማለት ይልዎ ተንተንቲ ፖለቲካ ቀርና አፍሪካ ሚኒስትሪ ምክልኻለ ሶማሊያ ዑመር ዓሊ ዓብዲ ሃገራዊ ሰምረት ሶማሊያ ኣብ ዞባ ታሕታይ ሸበለ ዝርከብ ብዙሓት ስትራቴጂካዊ ገምገም ባሕሪ ስፍራታት ብዓወት ከም ዝተቆጻጸረ ኣፍሊጡ እቶም ጅሉብ ማርኮ ገንደርሽን ዳሕናናን ዝርከብዎም ከባብታት ንልዕሊ 18 ዓመታት ኣብ ትሕቲ ቁፅፅር እቲ ምስ ኣልቃይዳ ምትእስሳር ዘለዎ ጉጅለ ኣልሸባብ ጽንሑ እዮም ሰበስልጣን ሶማልያ ከም ዝገለጽዎ እዞም ቦታታት እዚኦም ነቲ ጉጅለ ንነበርቲ ሞቃዲሾ ዒላማ ምግባር ዘካይዱ ዝነበረ ዘይሕጋዊ ቤት ፍርድታትን ናይ ምጥቃን ንጥፈታትን ከም ቀንዲ ማእኸላት ይግልገለሉ ነይሩ ኢሎም ተንተንቲ ጸጥታ ተዓወት ምስቲ ናይ ትጉጅለ ምክልኻልን ናይ ሎጂስቲክን ማእኸላትን ብውፅኢታዊ መንገዲ ዘዳኸመ ናይ መሬት ስርሒታትን በኣሜሪካ ዝድገፍ ልክዕነት ዘለዎ ደብዳብ ነፈርትን ዝሓወሶ ምዃኑ ይገልጹ መንግስቲ ሓይልታት ሕብረት ኣፍሪካ ዝወጠንዎ ምስሓብ ሰራዊት ኣብ ዝቕፅለሉ ዘሎ እዋን ሓርነት እዞም ከባብታት እዚኦም ነቲ ደቡባዊ ዞባታት ንምውሓዝ ዝካየድ ዘሎ ዝሰፍሐ መጥቃዕቲ ወሳኒ ስጉምቲ ምዃኑ እውን ኣስሚሩሉ ኣሎ ነተን ኣብቲ ምስ እስራኤል ብምሽራኽ ኣብ ልዕሊ ኢራን ዝኣወጆ ኩናት ብቐጥታ ምስታፍ ዝኣብያ ሃገራት ኔቶ ጃጀውቲ ክብል ዝነቐፈ ትራምፕ ተወሰኽቲ ወታደራትን ነፍር ተወግአ መራኽብን ናብቲ ዞባ ይበግሰሎ ተባሂሉ በኻሊ ወገን ኢራን ነቲ ብእስራኤልን ኣሜሪካን ዝግበረላ ዘሎ መጥቃዕታት ምላሽ ምባብ ንሃገራት ወሽመጥ ብምሳይላትን ድሮናትን ክትድብድብ ውዒላ ላዕለዋይ መራሒ ኢራን ብኣጋጣሚ ሓዱሽ ዓመት ፐርዣ ነውሩዝ ሓዱሽ መግለፂ ኣውፅኡ ነቲ ብመጥቃዕቲ ኣሜሪካን እስራኤልን ዝተቐተለ ኣቦ ዓሊ ኻሜኒ ብምትካእ መንበረ ስልጣን ዝተረከበ ሙጃትባ بصحف أبزوت مجلس نموت ولا ديون تزغصل زن لخيناتن تغيسو موت نايتي فتو مراحي كبل زغلطو آيات الله علي خاميني زحزن مسوات مخانو مجات باقليتم بلعلي تركون أومان زتخايد متقعتي بإيران كم زي تفتسمون تي آيات الله فليط الله زي متقعتي إسرائيل نإيران مسقروا بتاخت باسايلة
ዝገበረቶ ሽጣራዩ ድማ ክብል ገሊጹ ኣሎ ኣብቲ ዘውፅኡ ሓድሽ መግለጺ ዜናታትና ነዞም ተኸታተልኩሞም ይመስሉ ነይሮም። ሰላም